سبايدر مان، سايبر بانك، وريزيدنت ايفل، والعاب كثيره اضافت مكعب روبوك لعبتها، والعجيب ان كثير من هالالعاب ما لها اي علاقه بمكعب روبوك او العاب الذكاء، بس مع هذا اضافت المكعب لعبتها، سواء كانت اضافه مكعب على الطاوله او ضمن مشهد من المشاهد او كجزء رئيسي من اللعبه. بس كيف وليش اضافوه؟ ظاهر ان مطورين الالعاب عندهم وجهه نظر مختلفه عن باقي الناس. ففي هذا الفيديو بتكلم عن ابرز الالعاب اللي اضافت مكعب روبوك في العابها. في لعبه التكس 2 في مرحله عباره عن بوابات كثيره، وكل بوابه تاخذك لعالم مختلف، لكن يوم كنت العب اللعبه في بوابه واحده بس شدت انتباهي، واول ما شفت البوابه من برا تحمست قبل ادخل، لانه يمديك تعرف من الشكل الخارجي وش ممكن تلقى داخل، لان من البوابه الخارجيه بس بتشوف مكعبات واجد دار مدار البوابه مشابهه للمكعب روبوك بشكل كبير. اول ما تدخل البوابه بتشوف نفسك مرمي وسط الفضاء، بس اذا طلعت حولك بتشوف ان في كل مكان موجوده مكعبات روبوك لونها بنفسجي، ومن اول ما تشوف المكعبات وهي تدور بيجي في بالك مكعب روبوك على طول. وهي من الاساس فكره المرحله هذه انك تجمع توصيلات عشان تفتح البوابه اللي بعدها، فحاطين لك مكعبات روبوك عشان تصير بمثابه الجسر اللي توصلك بين منطقه الى منطقه. والصراحه المكعبات خلتني اعيش الجو اكثر وحسستني بعمق المرحله، واني لازم اركز في المرحله وافكر عشان يمديني اخلصها. واللعبه اللي بعدها معنا لعبه سبايدر مان، ومن بين كل الحركات المجنونه اللي يسويها سبايدر مان الا انه ما في الا حركه واحده بس اللي دائما توقفني وتقول هذه الحركه لازم اعيدها، وكل مره اقول هذه اخر مره. حرفيا نفس النظام اذا حجزت الصراحه، كل ما تطب في البركه اخر طبه تقول بعد طبه زياده بعد طبه زياده، مو واجد اللي بيفهموها هذه. المهم اللقطه عباره عن بيتر باركر وهو ينقز بين المباني ويطير ويحل المكعب في الهواء، والصراحه الحركه ما تعطيك لا نقاط ولا فوايد ولا حركات جديده، بس انها تبين لك لاي درجه شخصيه بيتر باركر ذكي ومرتاح ويتعامل مع المواقف باحسن شكل ممكن. وبالنسبه لي اعتبرها من افضل حركات الانيميشن الموجوده في اللعبه، صح انها تفصيله صغيره لكن رهيبه. وفي لعبه سايبر بانك كانت القصه تدور في سنه 2077، في نهايه احد فروع اللعبه تظهر شخصيه في، وهي الشخصيه الاساسيه، جالس في غرفه فاضيه وهادئه الين دخل عليه هذا الشخص او هذه الشخصه. المهم انه اخذ منه المكعب وبدا يحاول يحله، بس ما طولت محاولاته لين ما فاجأني وكسر المكعب. وهنا يجي السؤال، وش الهدف من هذه اللقطة؟ وليش اختاروا مكعب روبوك بالتحديد؟ والصراحة اني ما لعبت هاللعبة بس بحثت عنها وسمعت القصة. المشهد هذا يجي في نهاية مسار اسمه اراسكا، بعد ما تم تحميل وعي في بيئة رقمية تجريبية. المكعب يمثل محاولة في للتعامل مع واقع جديد، يعني بالمعلومات اللي دوناها فيه. المهم انه كان يحاول يفهم الوضع اللي هو فيه، يفهم التعقيد اللي قاعد يصير، فاتوقع ان مطور اللعبة شبهه بمكعب روبوك، وفي النهاية انكسر. الصراحة فكرة اللعبة اسطورية والقصة رهيبة، حتى اني بعد ما قريت القصة تحمست اني العب لعبة في المستقبل. واللعبة اللي بعدها هي لعبة ذا سيمز 4، وهي اللعبة اللي معروف انها تحاكي الواقع بشكل كبير، من اكل وشرب او نوم ودراسة. والسيمز هذا ممكن يطلع مكعب صغير يلعب فيه، وهذا المكعب شبيه بدرجة كبيرة لمكعب روبوك. واللعبة تسميه فيرست كيو، وطريقة الحركة والاستخدام تشبه مكعب روبوك واجد، والهدف منه انك تطور المهارات المنطقية عنده، يعني كل ما جلس سيمز يقلب في المكعب يشتغل على مخه وبخه يكبر، غير عن الاشياء وبيوت المكعبات اللي يمديك تبنيها في اللعبة. والصراحة الفكرة جدا اسطورية، ان يحطوا لك مكعب في لعبة وكل ما حركته اكثر يكبر عقلك ويتنمى ذكائك. كثير من الالعاب اللي تاخذ فكرة حل المكعب او تاخذ طريقة حله من الخوارزميات او ترتيب وتحطها في لعبتها، سواء ريزيدنت ايفل او انشارتد او غيرها من الالعاب. بس صراحه ما اعرف العاب حطت مكعب روبوك في العابها غير هذه الالعاب، فاذا كنت تعرف لعبه ما ذكرتها في هالمقطع اكتب لي في التعليقات. وفي النهايه لا تنسى اللايك والاشتراك، واكتب لي في التعليقات اذا عجبك هذا النوع من المقاطع. ومع السلامه.